السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم. قبائلي حر يوجه رسالة، تابعوا معنا هذا الفيديو. الزلف الاول كوني القبائل نسمعوا فهمن وين العلام منا ماشي العلام كان فرحان فهمت نكوني العلام يموت فلاس يرقاسن جدودنا يموت فلاسن نكوني نموت فلاس نكوني عرب نزل القبائل ذات مثلا نكوني كاع جزائريين كاع خاوه يا فرحان انت ولا بوك الشهيد الله يرحمه، حنا نقولوا لبوك الشهيد الله يرحمه، بصح انت ولد فرنسا رباتك فرنسا وقيله، لا راك في فرنسا قاعد في فرنسا، هذا ما نحرقوش يا فرحان، فهم روحك يا فرحان، حنا ماناش معاك، حنا مع الشعب الجزائر كاع، يحيى الرجال ويحيى الشعب وكاع الشعب وما سمعوا حتى بواحد، هذا تاعنا ماشي تاع الجزائري ولا كاع الجزائريين، تاع الجزائريين هذا يا فرحان، ماشي تاعك هذا، حنا ما نحرقوش الاعلام.